خوي خوي. شكو شكو، شبيك؟ وشنو شكو؟ ما تشوفين ايش سويتي؟ سويت بيها؟ ترى هو كل ال light بس انكسر ب 5000 دينار. لا والله، ب 5000 شنو راح تاخذي لها خيط مثلا ب 5000؟ احكي نفس الاوادم اللي قدامك، دكتورة تجميل. اوه، هسه على اساس عالمة الفلك دي. يلا يا معاده، يلا دباعي، ايش سويتي بالسيارة؟ غير ناس، هاي شنو انت خال السيارة حجة هنا حتى تاخذ من الناس؟ اخذ من الناس شنو خويا؟ باعي سيارتك انت شلون راجعه، باعي شلون راجعه، ما تقولي لي. okay، ورجعت شنو هسه المطلوب؟ انا ما عندي اصلا حكي وياك، راح اخابر زوجها وياك. لا تدوخينا رجاء، يلا اعطيني فلوس تصليح وتوكلي على الله ومحمد وعلى وياك، ما عندي شي وياك. شنو انطيك للتصليح؟ ما شنو، ترى كلها ب 5000 دينار، انا اجيب لك اياه. انت تجيبي لي اياه شنو خويا؟ وين ب 5000؟ شنو جاي تاخذين له خيط؟ بس قولي لي يعني شنو ب 5000؟ لا حول الله، غير ناس هاي. من الاخير ما عندي حكي وياك، انا حتصل على زوجي هو يجي يحكي وياك. اوه، على اساس راح تتصلين على قائد قوات المطبخ دي. يلا يلا. استغفر الله يا ربي. كافي، لا تلحين زين. انت تطلع السكينة ليش؟ لا تدوخيني وتلعبيني بالحكي، اعطيني عندي فلوس أنا تصليح حتى وتوكلي فلوس بالله، ما ما عندي شي وياك. يلا. ما شايله وياي حتى فلوس، انطيني رقمك انا حتصل عليك بس ارجع لا لي اعطيك البيت. رقمه ولا، وما عندي حساب وياك، صيحي لزر رجلك وانا اتفاهم وياه. يلا. عوف رجلي، انا انطيني رقمك انا وهسه دا اخابر. اختي، لا رقمي ولا ما ادري شنو، اعطيني فلوس تصليح والله ومحمد وعلى وياك توكلي. ايش قد تريد انا انطيك؟ تصليحه 10 ورقات. ايش دعوه 10 ورقات؟ ترى كلها ب 5000 دينار. خويا وشنو ولا بخمسة مثلا؟ شنو راح تسوي له؟ فلا فلا انطيني الرقم مالتك وانا اخابرك. هاي شلون المشكلة؟ يا معودة فضيها على السريع، اعطيني العدة هسه وبعدين عود انا ما دز شايله الباقي. والله، بس هذول الفلوس اللي بجيبي، انطيني رقمك وانا راح اخابرك تاخذ الباقيات. هسه عود رقمي بعدين ادز لك اياه. يا معودة دي روحي. ها عمو، خيرك، شكو؟ والله عمو ضربت هاي السيارة. فدوانك عمو، صدق؟ لا عمو، شنو انطيت فلوسه 5 ورقات ويريد بعد، واخذت الرقم التليفون، بس ما ادري، حايره وخايفة والله، ما ادري شو اسوي. عمو علي من تخافين؟ دا اقول لك فدوه الك، انت مبينة مرتبه، هاي السيارة سيارتي، فدوه عمو جوا رجليك. شنو سيارتك عمو؟ صاحب السيارة استوى اجى واخذ من عندي 5 ورقات، شنو سيارتك؟ عمو سيارتي وهذا سويتها، اذا ما تصدقين روحي شغليها. لا شغلها شنو؟ يعني هذا اللي اجى هاي مو سيارته؟ يعني انضحك عليه؟ والله عمو افهميها بكيفك بعد. عزل عزاني.